السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا أعزائي المتابعين، كيفكم؟ صحتكم؟ كل عام وانتم بخير، دايما بالصحة والسلامة. هذا أول يوم عيد الفطر المبارك، عم نعود علينا وعليكم بالخير والصحة والسلامة إن شاء الله. هيا أنا عم صور هون يلا، هون كلها عم تيجي العالم كلها هون ما شاء الله. اللهم صل على النبي محمد. الله أكبر. يلا بلش التكبير، بسم الله وما شاء الله. السلام عليكم، نعود عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله يا رب. بلش التكبيرات هلا، اللهم صل على النبي محمد. أول أيام عيد الفطر المبارك، عود عليكم وعلينا بالخير والبركات. هي الشباب هون هيك معلمين هلا هون هيك، بسم الله وما شاء الله. هلا بلشت هلا، إن شاء الله يعجبكم الفيديو بإذن الله. ما شاء الله متليني، اللهم صل على كامل النور. الله أكبر، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي محمد. بسم الله ما شاء الله. قاعدين هون بال park لانه الجامع ما شاء الله ما بيساع الجامع ما شاء الله. الله اكبر. عملنا بال park ما شاء الله. اللهم صل على النبي محمد. الله اكبر، خير الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. الله اكبر، ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله.